يلا يلا ها. يلا هلا احنا هون في المتاحة. يلا حلو ها، متحف الأحياء. هاي متحف الأحياء ها؟ هاي أشياء كلها محنطة. هاي جنة الصيصان، جنة حيوانات. هذا بيض، شوف البيض هاي، بيض الكناري، حلزون، دجاجة، تماسيح، طاووس، بيض النعام، بيض النعام، بيض السيود. هذا هدول الزرافتين هدول اللي كانوا في اللي ماتوا ايام الاجتياح صح؟ بتذكر هدول جابوا عنهم تقرير. مين اللي هي برواز بيحكي لك كيف كان. هي ايوه صح. في كمان واحد كان طبيب بيطري هو اللي حنطهم صح؟ موجود. هدول اللي ماتوا ايام الاجتياح هذا سووا عليهم.